يعني هول المعتقلين السوريين شو عم يستفيدوا من وجودهم بلبنان؟ ورقة ضغط، يعني بيقدروا يستفيدوا منهم كرمال طيب هلا إذا مبازرة سياسية إذا السوري قرر بالمستقبل. إذا السوري قرر يعمل عملية معاكسة ويضغط على لبنان، يسكر الحدود أو يعمل أي إجراءات أخرى، بيتحمل لبنان هيك شيء؟ السوريين عم يتعاملوا بأخلاق عالية مع الدولة اللبنانية، ويفترض إنه هاي المسألة تطلع بقى من هالبازار. شو يعني قصدك الدولة اللبنانية عم بتعامل بقلة أخلاق مع سوريا؟ عم بتعامل؟ بمكان ما في قلة أخلاق أكيد. اليوم لما أنا بدي إجي أترك هالناس هيدي اللي صار لها مسجونة سنين طويلة، طيب. وفي منهم بدون محاكمات، لك شو هالعيب؟ شو هالعار على دولة تاركة ناس 10 سنين بلا محاكمة وهلا بدها تيجي تحاسبهم؟ طيب. يعني هول المعتقلين السوريين شو عم يستفيدوا من وجودهم بلبنان؟ ورقة ضغط، يعني بيقدروا يستفيدوا منهم كرمال طيب هلا إذا مبازرة سياسية إذا السوري قرر بالمستقبل. إذا السوري قرر يعمل عملية معاكسة ويضغط على لبنان، يسكر الحدود أو يعمل أي إجراءات أخرى، بيتحمل لبنان هيك شيء؟ السوريين عم يتعاملوا بأخلاق عالية مع الدولة اللبنانية، ويفترض إنه هاي المسألة تطلع بقى من هالبازار. شو يعني قصدك الدولة اللبنانية عم بتعامل بقلة أخلاق مع سوريا؟ عم بتعامل؟ بمكان ما في قلة أخلاق أكيد. اليوم لما أنا بدي إجي أترك هالناس هيدي اللي صار لها مسجونة سنين طويلة، طيب. وفي منهم بدون محاكمات، لك شو هالعيب؟ شو هالعار على دولة تاركة ناس 10 سنين بلا محاكمة وهلا بدها تيجي تحاسبهم؟